درنا واحد التجربة، درنا واحد la plateforme كنقلبو على هاد الشهود ديال الزور، لقينا واحد السيد في واحد المدينة في المغرب شهد 40 مرة، جالس حدا باب المحكمة، أجي عطيني درهم. جبدنا الأسماء كلها عطيناها للنيابة العامة، ها هما، كاين اللي شهد 15، كاين اللي شهد 20، كاين اللي شهد 5، أحيلناهم للنيابة العامة. والعقوبة ديالها إلا شهد في الجنحة راه جنحة، ولكن إلا شهد في الجناية هداك الحكم ديال الجناية هو اللي كينطبق عليه، غادي يرتفع ل 20 سنة. فلذلك نحن سنتبع هذا الموضوع، واعطينا للسادة القضاة الآن أي واحد بغا يمشي يشهد غيدخلوه l'ordinateur غادي يشوفوا شحال من مرة شهد، ما بقى باقي يجي شي واحد يشهد ما عارفوش القاضي. Sage الآن غادي غير يوقف قدامه يعطيه الاسم، غير يدير القاضي الاسم ديالو غيبان له شحال من خطرة شهد. معنى هاد الشهود ديال الزور غادي ننتهيو من هذا الملف هذا. الحقيقة قلت لكم راه l'ordinateur كيحل بزاف د المشاكل وكيعري بزاف د الأشياء. والآن في وزارة العدل عندنا الأسماء ديال الشهود وشحال من خطرة شهدوا وما هي المحاكم اللي شهدوا فيها. الموضوع عند النيابة العامة تاخذ القرارات اللي كتشوفها مناسبة احتراما لقرينة البراءة. شكرا السيد الرئيس.